الحوادث هي أمتع شيء يواجه الأخصائي الإسعاف، مو لأنه يتمنى الشر للناس ويبيهم يسوون، لا، لأنه أنت هناك تلعب مع ثواني قيمة جدا، ولك دور مهم جدا ما يغطيه إلا أنت. بندر الدلبحي أخصائي إسعاف وطب طوارئ. الشيء اللي خلاني أدخل التخصص هذا هو إني واحد خواف. من المتوسط الثانوي، تعرف الشيء اللي فحطون لما تطلع طلعة دائما تصير حوادث، أو من فترة لفترة تصير حوادث. فكنت أقول لو أنا موجود هناك إيش راح أسوي. فالشيء اللي خلاني أتخصص إني أخاف إن أحد يحتاج مساعدة تنقذ حياته جنبي وما أكون قادر إني أقدمها. تجهيزك ما يكون أول ما يجيك البلاغ الإسعافي أو طلب الخدمة الطبية، لا، يكون قبلها من بداية الشفت، من بداية النوبة حقتك. فأنت ما تستلم إلا إذا نوبتك تبدأ 7-6، أنت قبلها بنص ساعة تجي تكون موجود، تشيك على كل الأدوات اللي أنت راح تحتاجها، تشيك على كل شيء، على الإسعاف كامل، هل هو إيش ينقصه إيش ما ينقصه، هل هو جاهز كفاية إنه يخدمك. فترتب كل أدواتك عشان تكون أنت تكون مألوفة مكانها لك، فتوصلها بسرعة. النزيف الداخلي يكون بالعادة مخادع شوي، ممكن ما يبين معاك على طول. في بعض العلامات تساعدك. طيب، لما تلمسني الحين يعني كم درجة حرارتي؟ جسمك حار لأنه في دم قاعد يمشي في الأوعية عندك. طيب لو لمست واحد وحسيت إنه بارد، إيش تتوقع صار؟ الدم وين راح؟ قاعد يتمشى هنا راح مكان مبله. فالبرود اللي تلاحظه على المريض، التعرق، الشحوب، هذه من العلامات الأولى اللي تعطيك يعني تنبيه بسيط إنه فيه ممكن احتمالية لوجود نزيف داخلي. حطها في الحسبان. القصص شائعة جدا بيننا يعني في المجال الإسعافي. يعني أحد زملائي كرر القصة هذه وهو ضايقتني جدا. نفس العائلة نزورها أكثر من مرة، والمريضة مشخصة بالصرع، موصوف لها أدوية صرع، والعائلة ماسكة معاهم لا، هذه ملبوسة، حسبنا الله ونعم الوكيل. وسبحان الله لما تبدأ تتشنج يطلبون الشيخ يجي يقرأ عليها، يجيبون الشيخ يجي يقرأ عليها. الشيخ هو جاي ما أدري والمسعف حقه يجي الإسعاف يحصل الشيخ هذا كل مرة قاعد يقرأ على المريضة. الشيخ هذا ما وقف نوبة التشنج، وفي كل مرة هي يؤسون يقولون اطلبوا الإسعاف. لما أحد يحترق، حروق، يتعرض للحروق، عندنا بدل ما يطلبون إسعاف أو يسعفونه بطريقة صحيحة يودونه المطبخ. نزل لي كيس الطحين يا وحش على الطاولة، حط لي طحين، جيب لي عسل، عندكم خوة جوة في الدرج اللي فوق هناك، جيب لي خوة جوة، بهارات، نشا. ما عندك إذا أنت عزابي وما عندك الأشياء هذه في المطبخ، روح المغسلة جيب لك معجون أسنان حط عليه. هذه تصرفات خطأ كلها. بعض المشاكل اللي تصير من الأهل وتعيق الوضع اللي هي أنه يستعجلون عليك وفيه خدمة طبية لازم تسويها. مثلا مريضة كبيرة في السن قاعدة تعاني من ضيق شديد في التنفس، هم عندهم أكسجين في البيت فقط أكسجين ولا قاعد يتحسن معهم، فتجي أنت بتعطي دواء معين عن طريق الوريد مثلا، فبتعطي دواء معين أو بتاخذ بعض الأدوية وتعطيها في نفس البخاخ حق الأكسجين، وأنت قاعد تشتغل في الأدوية. لا تعطي شيء، أنت لا تعطي شيء، لا انقل المستشفى. ففي من الأهل عندهم ثقة قليلة في الإسعاف. لما أول شيء جاء في بالي كنا في الحج في العمرة رمضان، فالحادثة صارت قدامي، كنا متمركزين فشفت الإصابة، شفت كيف صارت الإصابة قدامي، مو حاجة سهلة. كان الكرسي الدرج الكهربائي سلم، الواحد وزوجته، الزوجة تعثرت وتدحرجت، طاحت طيحة شنيعة، طيحة يمكن 5 إلى 6 درجات كذا. فلما شفنا قلنا أوكي إحنا في المكان الصحيح يا جماعة، مشينا. فلما جينا يعني هدينا كل شيء، بعد الناس، حاولنا أن ما نحركها أبد، طايحة والطيحة مو سهلة أبد.
الزوج كان شوية عنيف صراحة. أريد إحنا مدربين عن كيف نتعامل وكيف نعرف بأنفسنا، إنك تكسب ثقة اللي قدامك، ما تترك له أي مجال للشك عشان سلامة المريض. تعرفت بنفسي وإني أنا جاي هنا مساعد، وترى كنت موجود وشفت، فساعدت. ولما قام هو قاعد يقوم خلاها توقف، فاستغربت إنه أخذها ومشى، وهي تمشي كذا، ما تمشي كذا وبس، لا قاعد تون من الألم. يا لو سمحت اي تعال. طيب ورحت سحبت يعني الكرسي المتحرك، قلت بس خلينا تجلس ونتفاهم. جلست وقلت له خلينا نساعدك كذا. قال لا ولا تقرب، كان شديد شوي. اوكي ولا يهمك. فكان شيء احنا متى رجعت الوراء لما حسيت ان الوضع ممكن يتطور الى اشياء ما تحمد عقباها. في ذيك المرحلة، في ذاك اليوم خصوصا، ما كان عندنا زي يعني المكان نفسه ما كان فيه مسعفات بنات، فهذا الوضع ذاك الليلة كان شيء يحزن يا أخي. تشوف المصاب أنت ودك تساعده، تقدر تساعده، هذا الشخص يقول لك لا. بلاغ عن خادمة اعتدت على أهل البيت، أطفال. فلما جينا كانت الطفلة تم الاعتداء عليها بشكل وحشي، تطعين بشكل عشوائي وعنيف وانتقامي، فكانت تسبح في الدم حرفيا. كان لها أخ، الأخ هذا هو اللي طلب الإسعاف، طلب الشرطة، اتصل على أهله اللي كانوا برا. لما نزل لي للدور الأرضي كان شايل حاجة في التيشيرت حقه، في القميص حقه، كان يمشي. أول ما تشوف دم كذا خفيف على التيشيرت حقه، وتشوفه شايل كتلة كذا قدامه، فأول شيء يجي في بالك تقول ممكن حد حط شاش أو عطاه قماش يشيله معه. فكان على طول أول ما طلع الإسعاف قدامه فركب معنا الإسعاف. كان يتنفس، واعي، وضعه تمام، هادي. وكان شايل هذه قدامه. قعدت أقص التيشيرت حقه بالقميص بالمقص. فأول ما فتحت هذا ما كان شاش، كانت معاه. كان مطعون هنا بطنه، طعنه مسحوب ساحبه على تحت، طلعته معاه على برا. هذا الطفل الرجل شخص أنا بصراحة كنت طالع فيه، كان له يعني كنت طالع فيه مو شخص عادي. أول ما جلس بالإسعاف نسدح فيها، طالع فيني وقال وين أختي؟ هل نجا؟ بشر. الحمد لله. شخصيتي تغيرت 100%. يعني الشخص اللي أنت قاعد تجلس قدامه أنا ما نفسي، أنا مش نفسي أنا قبل أدخل التخصص، من ناحية الثقة، من ناحية اتخاذ القرار، من ناحية الهدوء، ركادة. شيء تخصص يعلمك كيف تهدأ، كيف تفكر، كيف تكون حاد شديد الملاحظة، ما تستعجل في الشيء اللي يستاهل الاستعجال. فتشوفنا ترى في مجال العمل حريصين جدا، نحط دائما في العمل نحط الأخطر في الاحتمال ولين يثبت العكس. لكن برا العمل كوارث الدنيا بسيطة عندنا، يعني عادي، وإيش صار عليك؟ ما راح تموت عادي فتمشي. هذه